اهلا بكم. اليوم ما رانيش في دارنا، انا اللي درت الغدا وبغيت نشاركها معكم. نديروا واحد الطاجين ديال الحوت. ناخذ نص حامضه، شوية د الربيع والثومه، الا طاح فيها شي عظم ديال الليمون خصنا نحيدوه باش ما يطلقش المروره. ونديروا العطريه اللي كنديروا، شوية د الملحة، ونخلط مع الحوت مزيان. ما نديروش الخضرة بزاف، بطاطا بزاف. انا درت غير واحد الحبة ديال بطاطا حلوة وحده حره وصافي. ونديروا شوية زيت العود الا كانت موجودة، الا ما كايناش ماشي مشكل، نديروا زيت الرومية. الثومه نفرشوا طوماطيش باش ما يتلصقش الطاجين. ونزيدو شوية د العطريه باش يعطيه البنه. صافي نكبوا الماء، عينكم ميزانكم، نخليه حتى يطيب. ملي كيطيب كندخلو الفران. هادي الروز، بغيت ندير شلاضه. الفران ديال الغاز ولا ديال الضو بحال بحال. وبصحه والراحة، والسلام عليكم.